رومانسية full يعني. انت؟ اي. حلو. زين. حلوة صراحتك. رومانسية يعني للنخاع. يعني اللي لا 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 لا، اوقفي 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 عيني، ترى انت اللي قاعد يمك اسمه ماجد سليم. تعرفين منو ماجد سليم لو ما تعرفين؟ ماجد سليم كانوا بالتسعينات النسوان تحبه والزلم تكرهه تموت منه. تدرين هذا يصيحوا له بالليل لو ما تدرين؟ ترى عيب هاي الرسائل اللي دزدزيها تيسير. وماجد سليم مو سهل، يعني ماجد سليم تعرفين شنو؟ ماجد سليم ايقونة. هذول مو عندهم المصريين هذا يسوي هيك، ها؟ احنا عندنا ماجد سليم. هي تيسير صعدت ترند لانه طلعت ويا ماجد سليم قالت اني رومانسية للنخاع. يعني شنو رومانسية للنخاع؟ لا صدق كمل. والله العظيم ازواج اثنينهم انا طلقتهم مو طلقوني. زلم اثنين سحقتيهم وجاية على ماجد سليم تريدين تسحقيه؟ احنا ايش عندنا بعد؟ هو بس ماجد سليم. تريدين تسحقين ماجد سليم؟ زلم اثنين سحقتيهم موتيهم. المهم تيسير العراقية الناس عافوا مشاكلهم بنهاية 22 واهتموا بالفيديو مال تيسير العراقية اللي معوزة بيه حنان للنخاع.